السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، جماهير الكلاسيكو في كل مكان. اليوم ادينا لكم قات الكلاسيكو، قات حيوفي من الدرجة الأولى، قات معدول. شوفوا مدالهم، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الرحمن. والقات خزن يا وليد، خزن خزن يا وليد خزن، ما شاء الله تبارك الله. ابو ريشه صفراء. من خزن اليوم من هذا القات حيشوف لامين يامال 4 لاعبين، وحيشوف امبابي كانه في اسمه في ماراثون سباق بيطير، وحيحسب الهدف بهدفين. الحقوا، الكمية محدودة. العنوان صنعاء، سوق عنقاد، ايمن عبده، مروان عبد الكريم، عميد يوسف. محمد، من بيشجع برشلونة ولا ريال مدريد؟ ريال مدريد. خلاص، وانا بشجع برشلونة ونعين من عيفوز. يلا تحياتي لكم.